حالة اليوم، على بالك راهي 2:30 تاع الصباح. الشيخ ما نعرف، بالك راهو فاطن، بالك راهو يستنى. يا اخي حالة يا اخي، كيفاش راح نقول له دوكا انايا؟ طرع عليا نكذب عليه نقول له كنت نصلي. راهي الزوج غير عشرين ولا غير 4، واش نصلى تاع دوكا؟ شوف، نقول له اني كنت نصلي في الفجر والساعة تاع الدار. لا لا، هادي ما صلاحش. نقول له كنت نصلي في الفجر، راه مقدم هاك، تعرف شتا ما كانش ومنا يامن مسكين نية. نروح نشوفو واش دار. دوكا هذا طفل ولا حيط ولا poteau ولا معناتها تورنيفيس؟ ممكن انا بني تورنيفيس، ما فهمتش انا واش مخلي فيه سهر دوكا. يعني هضرت معاه، عاودت له الهضره، قلت له حبس لنا السهره هذه، المشاكل، الناس راهي دير في المشاكل، l'agression، تجي la police ما على باليش انا، يلقاو تحتك كاش حاجه ولا يهزوك يرفدوك، ما على بالهمش بيك خلاص، وانت ما على بالكش بوك خلاص. فرحان بروحك ما شاء الله. بني هذا وين دخل بني؟ وين كنت؟ ها؟ صباح الخير. رجع منا، رجع منا. وين كنت؟ رحت صليت الفجر وجيت. صعب وليدك يطير مع الصلاة. نصلي صلاة الفجر. وشحال راهي الساعة دوكا؟ شوف فين. راهي 2 بابا تاع الصباح، الزوج غير عشرة. ما تقعدش تروح وتجي هكذا، تحكم بلاصة. قدموها شوية. راهي 2 كنت تاع نصلي ونجي. normal بابا، ماشي مشكل. وصلاة الفجر يرحم باباك يا بني، كلي يصليوها الناس على 2 تاع الصباح. وين كنت؟ وين كنت؟ لا يا بابا، شوف والله العظيم ما نكذب عليك ما والو، وين نكذب حرام والله. غير كنا شوف معاك في القهوة، كنت قاعد مع الجماعة، مع صحابي، ايا كنا نتفرجوا في واحد الماتش هكذا، مع la prolongation، مع التخمام، مع زينا لعبنا شويه الدومينو شويه. استنى يا بابا، كنا نلعبوا في الكارطه برك، لعبنا الكارطه شويه، partie ولا زوج، سرقنا الوقت يا بابا، والله ما على بالي كيفاش. حبيت نقول لك سامحوني يا بابا، والله العظيم يا بابا. دوك هادو اللي كنت مريح معاهم من 2 تاع الصباح ياك، وبابا كيستنى فيك 2 تاع الصباح، هادو تسميهم انت صحاب؟ صح. انا نقول لك اوليدي، الصاحب اللي ما يقولكش نمشي نروحو نصلو ولا نمشي ندخلو والدينا راهم يتقلقوا، ولا باباك راهو وحده مريض، ولا كاش ما يصرا في الدار وما على بالناش، هادو انا ليا ماشي صحاب. الصاحب اللي يقول لك نسهروا ونلعبوا الديمينو ونلعبوا الكارطه، وجهك انت تاع عندك الحق الديمينو يا بابا، عندك ولا تاع الكارطه، كاين ويخليك في القهوه مع اللي ما خممش الخان فيها وريحة يا بابا، الصبابط. ما خممش. والمشاكل اللي راهي تدور في الزنقه، والديك راهم الرقاد ما جانيش، نستنى فيك باش تدخل، تقول لي كنت سهران في القهوه مع الجماعه وجاز علينا الحال. حشم شوف شوية بابا، يا بني، خلاص. راك كبير. اخر مره ما نزيدش كبير نصلي. يا بني، خلينا من ما شاء هذا الله، التجمع، 9:30. خلينا من هذا القهوه، وخلينا من السهريات، والله فيهم غير المشاكل يا بني. يجي النهار والله طيح عليكم la police، ديروا la rafle، طيح عليكم كاش ما يلقاو تحتك، هذا كيف هذا دوار ما كاش واحد من صحابك bien sûr، دولا ما تستعرفش تقول لك تاعك، شكون اللي يروح؟ تروح انت يا بني. وشكون اللي يتحرق؟ تحرق الكبده ديالي يا بني. ترضى لي يا وليدي نروح انا chaque mardi نروح ونجي انا باروار انا باش نجيب لك القفه، ولا انا ما نجيكش الحبس؟ نقول لك دوكا يا تعدل روحك يا bon débarras، و c'est la dernière fois اللي نزيد نستناك 2 تاع الصباح. غدوه ان شاء الله لو كان تدخل وتجوز عليك 10 تاع الليل تلقى الباب مغلوق. What? روح شوف وين تبات مع صحابك في القهوه، ولا روح تفرجوا ريال مدريد، ولا روح ما على باليش انا واش دير. هيا زرب دخل دخل. هيا خلاص بابا، يا روح ترقد، هيا تصبح على خير. السلام عليكم بابا. هيا خلاص، الولاد ما تشرب. هادو السلام الدريه هادو عليكم. وين رايحين بيها؟ The next day. اوا اليوم ونلقاه راقد، بصح راهي 3. البارح قال لي ما ديباسيش هذيك 10 تاع الليل، راهي 3 تاع الصباح. البارح كنت نلعب في الكارتا والدومينو. اليوم واش راح نقول لكم؟ اليوم نقول لكم في الجنازة تاع عمو تاع واحد صاحبي جابوه من فرنسا. يأمن مسكين نية، هو يأمن مسكين. بسم الله بسم الله. يدخل لي ماهوش يفتح. روح شوف وين تبات، روح. الكلاب تبات هاملة يا وحد الكلب، راني بدلت la serrure.